السلام عليكم، جيسبر تكونوا مزيانين وبصحة جيدة. دونك مرحبا بكم معنا في الابيزود السابعة اللي خصناها للحديث حول المدرسة الوطنية للتجارة والتسيير. وإن شاء الله اليوم معايا واحد ضيفة جد مميزة، مدام الزهراء نافع، اللي هي لوغيات ديال لو ان سي جي. وان شاء الله اللي غادي تعطينا دي زانفورماسيون اليوم على لو ان سي جي، وغادي نعطيها بيان سور الكلمة باش تعرف بنفسها. شكرا زهراء. شكرا لك ايمان. السلام عليكم. اسم ديالي زهراء نافع. لغيات خريجه ديال المدرسه الوطنيه للتجاره والتسيير مدينه اكادير. شعبه كوميرس انترناسيونال. كذلك كنحضر الدكتوراه ديالي في المدرسه الوطنيه نيت لو ان سي جي داكادير. اي او ميم طون خدامه في اناكتوس، المنظمه العالميه اناكتوس، ان طون كو ريسبونسابل دي زوبيراسيون. وجيت سعيده انني نكون معكم ونجاوب لكم على كاع الاسئله ديالكم. شكرا، ميرسي بوكو زهرة d'avoir accepté l'invitation. C'est un grand plaisir باش تكوني معنا اليوم. دونك نبداو على بركة الله. parmi les questions اللي كيطرحوا بزاف واللي كيطرحوا الناس المقبلين على اجتياز امتحان البكالوريا هي كيفاش كيتم الانتقاء، يعني كيفاش كيتم انهم الناس يدخلوا لو ان سي جي لو سي. وكما باردون كما اكزاكتومون. كنعرفوا بان ما بقاش لو كونكور. وي ما بقاش لو كونكور. دونك تيبقى هذاك لو سوي، غير هما الطلبه اللي كنتمنى لهم بيان سور الحظ الموفق هذا العام ان شاء الله. وكل واحد ان شاء الله يدخل المدرسه اللي كيحلم بها والحاجه اللي كيحلم بها. الا كان عندي رساله وميساج اللي خاصني نوصل به دابا قبل ما نبدا بهذا، هي ما تحطوش زعما امل ديالكم في مدرسه واحده. ما تخليوش ان المدرسه هي تحدد لكم الكارير والحياه ديالكم. ضربوا باش تجيبوا المدرسه اللي بغيتو، مي الا جبتوا مدرسه اخرى ضربوا باش تنجحوا فيها وتبنيو لا كارير ديالكم عليها. بوغ المدرسه الوطنيه للتجاره والتسيير، السوي ديالها تيكون على حساب الشعبه ديالك ديال الباك. انا مثلا كانت الشعبه ديالي هو الاقتصاد، ليكونومي جينيرال، الاقتصاد العام. دونك ديك الساعات في 2011 كانت 14 كانت كتخول لي انني ندخل لو ان سي جي. كيف دابا كل واحد من الشعب عنده هذاك السوي ديالو. دونك غير خاصنا نردوا البال لواحد الحاجه، ديال ان الناس ديال سيونس مات السوي ديالهم ماشي هو بحال الناس ديال ليكونومي، والسوي ديال الناس ديال ليكونومي ماشي هو بحال السوي ديال لي برونش الاخرين. دونك اي بيان سور هاد لي سوي كيتبدلوا كل عام. يعني انا ما نقدرش نقول لكم هاد العام شحال غيكون بالضبط، مي هي اون جينيرال كتكون بين 13 حتى ل 15، يعني راه موين وكيبقى على حساب الشعبه. من ابار هاد لو سوي ديال النقاط، يعني فاش كتكون ديك لا نوت ديالك وكتدخل كدوز الامتحان كتابي. امتحان كتابي هاد العام باقي كاين امتحان كتابي ولا تحيد؟ لا تحيد، ما بكاينش لو كونكور هذا العام كاع. دونك خاص دابا الناس غير يردوا البال لا موين ديالهم كيف قلت. شوف، بما ان حتى واحد فينا ما عارفش لا موين ديالو دابا شنو هي، الفكره هي ان التلميذ يحاول انه يجتهد ويعطي كل ما عنده باش يجيب ديك لا نوت اللي غادي تخليه انه ما يبقاش يتسنى واش ممكن واش ماشي ممكن، وتخليه انه يدخل المدارس اللي بغا. يعني كيف قلت سي على حساب الشعب. الناس ديال ليكونومي ديال الاقتصاد 14 راه مزيانه ليهم. الناس ديال سيونس مات ا بي بور لو ان سي جي 14 15 مزيانه ليهم. بور لي زوطر فيليير 15 16 مزيانه، وكتخول لهم انهم يدخلوا المدرسه الوطنيه للتجاره والتسيير. دونك جوستومون كما كنقولوا سي ان افونتاج عندهم انهم هذا العام مشى لو كونكور، دونك بقى كلشي على قبل على ديك النقطه اللي غيجيبوا في الباك. ان شاء الله الله يسر للجميع. الحاجه الاخرى اللي بغيت نسولك زهراء هي واش كنعرفوا بان لو ان سي جي كتقبل كاع لي فيليير، كتقبل في سيونس فيزيك و ليكونومي و سيونس مات. واش في نظرك زعما عندهم كلهم لا ميم شونس انهم زعما يمشيو مزيان في الدراسه ديالهم في لو ان سي جي، ولا تنقولوا مثلا ليكونوم غيكونوا مجيدين على لي زوطر، ولا لا لا شنو في كارم. نظرك في المساله؟ انا هو ليكزومبل ديال ليكونومي، واللي قريت مع الدراري اللي كانوا دايرين سيونس مات، كاين داير الفيزيك، كاين داير كلشي. كرويي موا اون فوا كندخلوا لو ان سي جي كنكونوا مقادين. لافونتاج اللي كيكون عند الناس ديال ليكونومي انهم بعدا تيكونوا فاهمين المفاهيم. يعني باش كتقول لهم كونطابيليتي، ايكونومي، برودوي، كليون، مارشي، كيعرفوا هما شنو معنيت هادشي حيت قراوه في هذاك سيزيام اني والباك ديالهم كانوا فاهمينهم. يعني لي زوطر فيليير كيبقى لهم هذاك يزيدوا شويه ديال الخدمه
باش غير يعرفوا دوك لي ديفينيسيون ويفهموهم ويفهموا لو شون ديال القرايه ديالهم. مي اون فوا ديك الساعات كيفهموهم كرويي موا راه كيتقادوا، كيولي بحالك بحالهم. وهذا والحاجه اللي كتبينه انك كيف قلت انا فاش كنت نقرا في الكونطابيليتي انا ايكونومي وقريت 6 اني والباك، واحد الدري اللي كان فيزيك جاب عليا نقطه احسن من النقطه ديالي. انا كنت جبت 13 في الكونطابيليتي وهو كان جاب 16 في لا بروميير اني ديالنا. يعني وهذا ماشي غير في الانسجام في جميع المدارس. راه اون فوا كندخلوا ليها كيف قلنا لافونتاج اللي كتبقى عند ديك لي بيرسون اللي كانوا قبل انهم مولفين بهذوك الكلمات، مولفين بهذوك المفاهيم، بهذوك التعاريف اللي كيقريوهم لهم. دونك اون فوا كيقول لهم تيدخلوا واحد لو كور كيهضروا على المارشي، كيهضروا على الكليان، كيهضروا على ستاتيستيك، كونطابيليتي، ايتود دو مارشي. يعني هاد الكلمات كيكونوا عارفينهم هما حيت سمعوهم ديجا. لي زوطخ فيليير كيكونوا مضطرين انهم يديروا واحد مثلا واحد خاصو يقرا ساعه، هذوك الاخرين خاصهم يقرا ساعه ونص، نص ساعه باش يلاه كيديروا يفهموا فيها هذوك لي كونسيبت، يفهموا فيها هذوك المفاهيم. اون فوا صافي كيدخلوا لهم في راسهم راه تيوليو ديك الساعات متساويين. دونك كما انا دائما تنقول للناس اللي كنتلاقاو معاهم في المدارس فاش كنا كنديروا دوك الدورات، اون فوا كتحط رجليك في المدارس العليا صافي زعما عطي راسك المعقول وما تبقاوش زعما لي زاغيغ بونسي راه هذاك حسن. راكم دونك كتوليو ميم نيفو كاملين. الاجتهاد. دونك زهرة عرفت كيفاش كيتم لافيكتاسيون هاد لي زي ان سي جي اللي عندنا في المغرب كاملين؟ واش على حساب لو شوا اللي اخترت انت كيعطيوه لك ولا كاينين دي كريتير؟ الوغ المدارس اصلا ديال لو ان سي جي براسهم دايرين هما ترتيب. يعني قلتي كاينه كيشوفوا مثلا كاينه بحال ما عرفتش اكزاكتومون شنو الترتيب اللي دايره، مي هي فكره شنو انت كيشوفوا لا نوت ديالك، وعلى حساب لا نوت ديالك وعلى حساب لي شوا كي افيكتيوك. مثلا درتي انت في الاول في الشوا الاول هو اكادير، لو شوا الثاني مراكش، لو شوا الثالث سطات ياك. لا نوت ديالك بارابور لي دو موند ولا سيليكسيون ولا بارابور لا رونومي ديال دوك المدارس كيشوفوا واش انت لا نوت ديالك خدامه بوغ هذيك الاولانيه ولا الثانيه ولا الثالثه. وكذلك هادشي كامل علاش مديور حيت كاينين بزاف ديال التلاميذ اللي باغيين هذوك المدارس، وكاين 10 ديال لي زونسيجي في المغرب. دونك باش يقسموهم كيعطيو الاولويه في الاختيارات الناس اللي عندهم النقاط الاولين. يعني انت عندك النقطه الاولى، هذاك لو شوا اللي بغيتيه هو اللي كتاخذو في الترتيب. عاد ديك الساعات لا بيرسون اللي من موراها ولا لا بيرسون اللي تابعاها بالنقطه اللي قل منها كيشوفوا لي هذيك الساعات لو شوا الثاني ديالها الا ما بقاوش لي بلاص لو شوا الاولاني ديالها وهي غاده حتى كيعمر لي زي سي جي كاملين. دونك على حساب لا نوت ديالك وعلى حساب لو شوا ديالك كانت نوت ديالك باغمي المرتفعين الكبار في داك. حيت دفوا كيكون فرق غير في الفاصله، ولكن واحد فايتك في الفاصله في الاول كيشوفوا ديك الساعات انت داك لو شوا ديال اشنو اختاريتي في لو شوا الاولاني، واش كاينه بلاصه في لو شوا الاولاني كتمشي ليه، اشنو اختاريتي في لو شوا الثاني كاينه بلاصه في داك لو شوا الثاني كتمشي ليه. دونك حتى في هذا لو فيت انك فاش كتختار داك لومبلاسمون ولا لونشينمون ديال الاختيارات ديالك خاص تكون ذكي. ماشي غير نجي انا ونعمر حيت غير باغي نعمر وصافي، لا، خاصكم تردوا البال بان تقدر طيح في الشوا الثاني كيف يمكن لك تطيح في الشوا الاول. يعني عارف اكزاكتومون انت فين باغي تقرا وعلاش باغي تقرا وعلاش هذيك المدرسه بالضبط. دونك كيكون لافيكتاسيون على حساب درجه الاستحقاق، يعني على حساب هذوك لا موين اللي فوالا جبتي في البكالوريا. ديك الساعه اللي جبنا في لو كونكور دابا اللي غنوليو نجيبو في البكالوريا حيت مشى لو كونكور. اون اوتر كيسيون وي اللي كتجينا عاود بزاف هي شنو هو لو سيستيم ديال هاد ليكول؟ واش ليسانس ماستر دكتوراه ولا يا دي كلاس بريبا؟ شنو هو لو سيستيم؟ C'est un diplôme de 5 ans, diplôme universitaire. C'est الا باقي عاقله عليه راه المهم انا راني شفت الدبلوم ديالي في 2016. يعني الا باقي عليه هو دبلوم الدراسات العليا، دبلوم الدراسات العليا ديال شي حاجه. سي ان دبلوم باك بلس 5. ما عندناش ليسانس، ما عندناش ماستر، ما عندنا ان دبلوم دو ان سي جي، دبلوم الدراسات العليا، دبلوم ديال 5 سنين. يعني الا حبستي 3 سنين راه ما محسوباش ليك، حبستي في 4 سنين ما محسوباش ليك، خاص تكمل لا ديوغي كلها. عاد ديك الساعات كتعطى لك ان ديبلوم بانكم كوا راك قريتي في اون ايكول. لي جو كوا سي في لي زيكول كاملين ماشي غير في لو ان سي جي. دونك وعاد مورا دوك لي 50 تقدر دير دكتوراه ديالك يعني نيت لو ان سي جي ولا في لافاك نورمال ياك اللي بغيتي اللي بغيتي تيبقى لك ساعات الا بغيتي تدفع الدكتوراه
خص يكون عندك اون موين بيان سور تكون عندك مونسيون في الباك بلس خاص يكون عندك 4 ديال لي مونسيون في الكورسوس ديالك ديال لي 5 اي كتدفع ديك الساعات هذا اون لين باش و ابري تيعطوك لو شوا تختار واش بغيتي لو ان سي جي ولا بغيتي دوك فاكولتي ولا دوك ايكول ومن بعد كدوز لي كونكور. عاود زهره من بين الحوايج اللي كنسمع عاوتاني بزاف والتلاميذ كيرددوهم هي كنسمع بزاف لو سي جي ستار سي لا ميور سي جي اللي كاينه في المغرب ماشي بحال لي سي جي الاخرين. واش هاد الهضره كاينه ولا غير هضره كتقال وصافي؟ وهي شوف انا كل واحد غادي يجي وغيدوي على لو ان سي جي ديالو. انا كتجيني لو ان سي جي اكادير هي احسن لو ان سي جي. هي غير هي بوتيتر كو لو ان سي جي ستارت علاش كتقال ليها احسن لو ان سي جي حيت كان فواحد لا بيريود ودابا باقي الا كنت ما غلطش كيقريو فيها اساتذه ديال الدومين. يعني كيقريو فيها دي شيف دونتربريز كيقريو فيها دي زونتربرونور كيقريو فيها دي ناس ديال زعما دي كادر بروفيسيونيل اي دونك تيكونوا قراب من المارشي العكس باقي لو ان سي جي كيقريوهم دي بروفيسور يونيفرسيتير. دونك هذا هو اللي كيخلي هذاك الفرق بين لي ان سي جي. مي لو ديبلوم ان سي جي ان جينيرال قيمته كاينه في المارشي مطلوب في لو مارشي وكلشي تيبغيه. ونزيدك راه ما بقاتش في لو ديبلوم مي بقات في لا بيرسون. ديبلوم 100 بيرسون اللي هي قدرات انها تفورمي راسها براسها قدرات انها تجمع واحد ليكسبيريونس في دوك لي 5 قدرات انها تكبر من لي كومبيتونس ديالها واخا تكون بقات في احسن ايكول كاينه كتدور في دماغنا كاملين غتدخل في المارشي تعطي داك الدبلوم ديالها اللي راه كاينين بحالهم 300 ولا 400 واحد اللي عندهم لو ميم ديبلوم ما غاديش دير والو. دونك تيبقى في لو بروفيل ديال هذاك ليتيديون وشنو غيتعلم. غادي يعطي وي سي فغي. دونك لان لو بروفيل هو اللي تيخلق واحد الفرق كبير على المستوى. لانه تنعرف انا مثلا يمكن يكونوا دو لوغيا من نفس ليكول وواحد يمشي مزيان في الخدمه عنده السوفت سكيلز ديالو مزيان تيعرف يتواصل مزيان مستعد انه يتعلم حيت كاين اللي تيقول فوالا راه عندي هذا لو ديبلوم من هذه المدرسه وتيبقى تيقول هذيك الكلمه دونك معول على ان الدبلوم هو اللي غيخدمو. وكاين اللي فريمون تبقى يعرف بزاف ديال الحوايج. دونك جو بونس لو بروفيل غيكون مؤثر بواحد النسبه كبيره. تو طافي طبعا. اكزاكتومون. حاجه واحده اخرى عفاك بحال شاك ايبيزود تنسولو لانفيتي على كيلكو ماتيير مثلا اللي كنقراوهم في ديك ليكول علاش باش لي زيليف يكونوا عندهم فكره على اشنو غادي يقراو في دوك لي زيكول واش فريمون كيبغيو هذوك لي ماتيير ولا لا ولا حيت كنلقاو بزاف الناس كيمشيو للمدارس غير مثلا انا بغيت نولي مهندس غنمشي هنا دونك ما كيعرفوش اشنو اكزاكتومون كيتقرا في دوك المدارس. ودائما كنقول لهم زعما خاصكم ديروا داكشي اللي كتبغيو باش تقدروا تعطيو فيه. دونك عفاك كيلكو ماتيير باغ اكزومبل اللي كيتقراو. Bien sûr, qu'il y a la comptabilité analytique, comptabilité générale, qu'il y a les statistiques, qu'il y a l'économie générale, qu'il y a la gestion de production, qu'il y a l'entrepreneuriat social, qu'il y a qu'il y a droit marocain, droit international, fiscalité nationale et internationale, marketing national et international. Donc, أي حاجة اللي هي vraiment l'économie ou l'aقتصاد ou le management ou la gestion des projets كاينه في لو ان سي جي. دونك الناس اللي كيعجبهم اي حاجه عندها علاقه مع ليكونومي دونك لو سي جي كتبقى ان بون شوا لا ولا لي زوتر ايكول ليكونومي اللي كيبغيو بلوتو تو سكي جيستيون ماناجمنت سي لو ان سي جي سي لو بون شوا. واحد لا كيسيون واحده اخرى هي في نظرك واش لو باراسكولير في هاد الوقيته زعما اللي كيكونوا فيها دي ستوديون واش مهم وراني كنسول الشخص المناسب في المكان المناسب شنو بان لك زعما سي انتريسون باش لو باراسكولير ولا شنو النظر ديالك؟ شوف الباراسكولير ماشي غير في لو ان سي جي الباراسكولير كاع لي زونيفرسيتي وفي لي فاكولتي وفي انستيتو ضروري. راه الا قلت هذيك الساعات الا ما عندش هذيك لا بيرسون شي حاجه مع الدبلوم راه كيكون بحالو بحال لا بيرسون اللي حداه كلهم عندهم دبلوم واحد كيتشابه حاطينو كيقلبوا على خدمه ولا كيقلبوا انهم يكملوا قرايتهم ولا انهم يديروا المشروع ديالهم. باغ كونطخ الباراسكولير كيخلي ان هذيك لا بيرسون ديفلوبي لي كومبيتونس ديالها طور من المهارات والكفاءات ديالها. لي باراسكولير كتخلي ان لا بيرسون تكتشف راسها براسها
كتكون في الاول كتقول بانني انا كنعرف غير هادي ولا انا جو سوي نول في هادي وانا ما كنديرش هادي مقاده. مي في الباراسكولير لا بيرسون كتبلور راسها فريمون كتكومبليتي راسها وكتعرف كتسالي هذيك 5 سنين صافي ديك السيده عارفه راسها شكون هي شنو كدير شنو كتقن شنو يمكن ليها تخدم. اي في الباراسكولير يمكن ديك الساعه لا بيرسون فاش كتشد الدبلوم ديالها تخدم شي حاجه اللي ماشي كاع داكشي اللي قرات حيت في الباراسكولير قدرت انها تطور منه اي دو في الباراسكولير قدرت انها تلقى دي زوبورتونيتي اللي تخدم فيهم تكمل فيهم قرايتهم ولا كي بغيت انها دير المشروع ديالهم. والحاجه اللي نقدر نقولها لكم في كوتي باراسكولير بيتيت كو انا ما فهمتهاش حتى لما تخوازيام اني سي كو واللي ماشي عيب زعما انا جو دي با انكم ما ديروهاش بالعكس. انا في ما بروميير دوزيام اني جي بريسك انتيغري كاع لي كلوب اللي كاينين في ليكول ديالي حيت في الاول زعما جو فولي تو فيغ وماشي عيب حيت ديك الساعات كتولي كتعرف كلشي كتكتشف الناس كتفهم البلاصه ديال كل حاجه. مي ابري كتولي عاوتاني ما تبقاش فيهم كاملين ما شوف انت هي اكزاكتومون شنو هي لا فيزيون شنو هي لا ميسيون ديالك شنو باغي اكزاكتومون تعلم فين باغي تكمل لا كارير ديالك وخليك مع لي باراسكولير لي كلوب لي زاكتيفيتي اللي غادي يعاونوك ولا يساعدوك ولا او موان يخليوك انك تطور من داكشي اللي عندك اللي غيسهل عليك لانتيغراسيون في المارشي انك تكمل قرايتك ولا كيف قلت تكريي طون بروبر امبلوا ولا بلوتو لو انتربريز. دونك دائما تتبقى لو باراسكولير زعما سي ان بون شوا باش بور ديفلوبي لا بيرسوناليتي ديالنا نكتشفوا راسنا ونقدروا علاش لا كي قلتي زعما حنا نديروا دي زونتربريز ديالنا ما نتسناوش اننا نكونوا دي سالاريي عند الناس نقدروا حنا اللي نكريو زعما جوب للناس الوحدين الاخرين اللي محتاجين. دونك زهره كما تشوفي نشوفوا بحال الكوتي ديال البراتيك ديال داكشي اللي كنقراو التيوريك سي بحال هكا وي لي سورتي سور تيران الواقع فوالا يمكن نقولوا ميم حتى جانب اخر حتى ديال النيتورك ديال الشخص حتى الجانب تاع العلاقات يعني في الباراسكولير تيولي للشخص يعني يقدر يتلاقى مع دي شاف دونتربريز اللي منهم غتكون لانتيغراسيون ديالو بلو سامبل. دونك جو بونس هكا غيكون حسن يعني الباراسكولير راه مكمله سيرتو في الدومين ديال الجيستيون الا ما كانش الباراسكولير راه سي ان غران بروبليم ولا لا بالنسبه كان واحد البروف تيقول لنا ديما ما تدوزوش ما تكونوش دو باساج يعني كندخلوا كنخرجوا حتى واحد ما تيحس بينا تيقول لك بالعكس خدم على راسك في كل لي 5 قرا كلشي غادي يقرا كلشي غادي ينجح كلشي غادي يجيب لا بون نوت مي ومن بعد خاص هذيك شي حاجه كتخليك نتايا متميز على لا بيرسون اللي حداك. دونك وما هادشي هاد الحاجه يمكن تكون الا زعما شي حاجه اللي اكتشفناها دوران لي زيتود ديالنا واكتشفناها في لو باراسكولير زار بوغ تشوفوا هاد لا بيريود زعما بيريود سنسيبل ولي زيتوديون اللي مقبلين على البكالوريا شويه مخلوعين شنو تقدري زعما النصيحه اللي تقدري تعطيهم ولا شي كلمه تقدري تقوليها لهم؟ الحاجه اللي نقولها لكم هي اعتبروا راسكم محظوظين انكم كلشي كيهضر على واحد لا بروموسيون ولا على واحد الجيل اللي غيدوز الامتحانات ديالو في واحد لا كريز واحد لا بيريوديه صعيبه ملي ان شاء الله غادي يقدر انه يدوزها بنجاح ويجيب احسن النقاط ويفرح راسو بعدا ويفرح والديه ويفرح الناس كاملين ويوصل داكشي اللي بغا. هذه اول حاجه. ثاني حاجه ما تخلعوش من داكشي اللي غادي يكون وما تخلعوش من الامتحانات لان الخلعه هي 90% اللي كتهرس الشخص وكتهرس داكشي اللي كتبريباريو. طونك كتبريباريو طونك كتوجدوا طونك كديروا اللي عليكم صافي خليو ستريس في جهه سيروا دوزوا امتحاناتكم وان شاء الله ما غادي يكون غير الخير. شكرا زهره ميرسي بوكو. استاذ زكريا باقي عندك شي اضافه نسيت شي سؤال؟ سي بيان دونك تبارك الله عليكم يعني لا ايمان لا اخت زهره. دونك بريسك بعض الاسئله اللي وصلوني من الدراري سولوني مثلا قالوا لي استاذ بالنسبه لو سي يعني هذا العام فاش تحيد الكونكور واش منطقيا غيطلع لو سي يعني تيبان واش لو سي غيطلع ولا غيبقى بحال كي كان انا تحيد الكونكور دابا يعني لو سي غيكون على حساب النقط واش غيمكن يطلع لو سي من تحيد الكونكور؟ الصراحه ما عنديش انا فكره زعما على هذا الكوتي ديال السي مي جو كخوا با واش اصلا كان السي عنده علاقه بشي بيريود ولا زعما جو كخوا با واش غيكون هذا هو الاشكال. لا اصلا لو سي كيتحدد على حساب الى فهمه
على حساب لا نوت ولا على حساب لي نوت اللي كاينين ديال لي بكالوريا. يعني واش لي نوت طالعين واش لي نوت نازلين كيفاش داير لو نيفو ديال لي نوت هو اللي كيخلي داك لو سي يتحدد. كذلك كيف كنقول ديما لي سي ما يمكنش لهم انهم يتزادوا على لي سي اصليين. يعني ما يمكنش واحد ليكول اللي ولا واحد فاكولتي اللي كتشد ب 14 نورمالمون تولي تشد 18. هذه امبوسيبل. يعني حتى داك السي يقدر يتزاد بالفاصله ب 30 50 شي حاجه بحال هكا. فوالا. وبالنسبه قبيله هضرتي على لافيليير ديالك وكيفاش تكملتي من بعد وتكملتي بانه الدكتوراه، وهذه اول مره تنعرف هذه المعلومه ديال ان الدكتوراه تتكون في وسط اليو سي جي، لانه في الغالب بالنسبه ليا فوالا. دونك هذه معلومه اللي هي مهمه. يعني الدري ماشي فقط ديك 5 يعني يمكن انه يزيد اكثر. الوغ حاجه اخرى اللي بنسول عليها هما لي فيليير. الوغ لي فيليير شنو هو الفرق بيناتهم؟ يعني غندخل اليو سي جي العامين الاولى واش غيكون كومان، من بعد واش غيتقسموا هذوك لي فيليير؟ دونك كومون سا سباس؟ يس الوغ في لو ان سي جي كنقراو لي 3 زون الاولانيين اون كومان، كنقراوهم كاملين كيكونوا دي كور جينيرال زعما ديال جينيرال اون تيرم دو كور مي اوسي زعما اون تيرم دو بروموسيون. زعما كاملين كنقراو في دوك لي ماتيير كاملين كنتعرفوا على كلشي، كنقراو زعما كلشي اون جينيرال. اي ابري في لا 4 اي لا 5 اني ديك الساعات كنسبيسياليزاو سواء كتمشي كوميرس ولا جيستيون. فاش كتمشي كوميرس كاينين 3 فيليير، كاين الكوميرس انترناسيونال، ماركتينغ، كومونيكاسيون اي بوبليسيتي. مشيتي للجيستيون كاينه كونطابيليتي، كاين لوديت وكاين ار اش. دونك هادو هما لي فيليير اللي كاينين في لو ان سي جي. فوالا. الوغ هاد لي فيليير واش كيكون وي لو جو شوا ديال لا بيرسون. فوالا. يعني ما كاينش فرق بين كل فيليير زعما في الانسيرسيون في لا الدومين نوت لا لا نوت لا نوت وعلى زعما باش نتقبل في واحد لا فيليير شكون هما لي فيليير اللي تيمشيو لهم الدراري بزاف تيطلبوا لهم النقاط، وحتى على الجانب ديال العمل. يعني غنتخرج من لو سي جي شكون هما الناس اللي تيخدموا بزاف؟ حيت ديال انا نجاوبك على الثانيه ديال الناس اللي كيخدموا بزاف. والله العظيم لا باغ اكسبيريونس. المهم هي نورمالمون كتسمع بان راه الناس اللي داروا الجيستيون هما اللي كيخدموا، الناس ديال الكوميرس ما كيلقاوش خدمه حيت جيستيون لوديس كاين فيها. انا نرجع نقول راه دابا تلقاو دي بيرسون اللي عندهم دي ديبلوم في الجيستيون ما خدامينش، كيف يمكن لك تلقى دي بيرسون اللي عندهم ديبلوم في الكوميرس وما خدامينش، ولا تلقاهم خدامين في لي دو كوتي. علاش؟ حيت هنايا ماشي كيسيون ديال لا برونش ولا الفيليير ولا ديال الدبلوم، مي كيسيون ديال البروفيل. شي البروفيل ديالك كان مجهد في كل حاجه وكان مقاد ولا كايغي ديالك مقاده، راه كتلقى خدمه باش ما درتيها. لي شوا بلوتو كيبقاو على لا بيرسون. انا مثلا درت كوميرس انترناسيونال باسكو جي توجور ايمي داك لو ترافاي افيك لي اورغانيزاسيون انترناسيونال. جي توجور ايمي ترافايي في زعما افيك في تو سكي انتربرونيا انتربريز انترناسيونال. زعما هادشي كان الطموح ديالي انا، يعني باش نقراها وباش نعرف باش يمكن لك اصلا تميتريزي ولا تدخل في واحد لو دومين خاص تعرف اصلا شنو كاين في داك الانترناسيونال، شنو هي لا فيسكاليتي ديالهم، شنو هو الدروا ديالهم، شنو هي الماركتينغ ديالهم، كيفاش كيفكروا كيفاش تيخدموا. دونك هذا سيتي لو شوا ديالي انا، داكشي علاش درتو. كاينين دي بيرسون اللي عز عليهم الكونطابيليتي، عز عليهم داك لو مون ديال جيستيون كونطا حسابات داكشي كامل مزيان، كيف الاخرين عز عليهم موريتيا غادا. دونك سي بلوتو غير داك لو شوا ديال لا بيرسون كيفاش باغا. ولي حاجه زوينه زعما بوغ الناس اللي يلاه دابا بادين، هادشي ما تفكروش فيه دابا، هادشي كتفكروا فيه ان شاء الله في 3 اني ديالكم، حيت ديك الساعات صافي كتكونوا دوزتوا جميع لي ماتير تقريبا اللي كاينين في لي دو فيليير كوميرس جيستيون، اي صافي كتبان لكم الصوره ديال نتايا اون طونك بيرسون شنو هو لو شوا اللي خاصك دير باش تكمل به المسار ديالك. فوالا. شكرا بزاف. دونك هذه تتبان يعني الدري دابا يفكر يمشي يوصل بعدا لو سي جي، ومن بعد ابخي 2 ولا 3 يبان ليه لو شوا اللي غيدير. فوالا. الوغ كيفاش تندوزو من عام لعام في لو سي جي؟ يعني العام الاول الثاني الثالث الرابع، واش تيتقرا في كل عام تقريبا؟ يعني هذوك ديال الكومان سيمستر كاين امتحانات باغ سيمستر. العام الاول كاين سيمستر 1 سيمستر 2 3 4 5 6 7 8 9 10. عندنا اون جينيرال 10 ديال لي سيمستر، كل عام فيهم 2 ديال لي سيمستر، اي كل سيمستر كيكونوا فيه 2 ديال الامتحانات. كاين لي كونترول اللي كيدوزهم في الاول، ومن بعد كاينين لي زيكزامان في الاخر ديال لي زيكزامان فينو اللي كيداروا في الاخر ديال السيمستر. ولي دو بيان سور هما كيعطيوك لا نوت فينال ديال داك السيمستر.
اي كاين بيان سور لي راتراباج كتحصلوا عليهم في اي ماتير شتي فيها اقل من 7 كدوز فيها راتراباج 7 على 20 بيان سور. اي اوسي فال دونك خاصك تجيب 10 سي مينيموم باش انك تفاليدي واحد لا ماتير. كدوز اي الكونترول اي لي زيكزامان فينو في chaque semestre. Et كل semestre bien sûr tu dois le valider. semestre ثاني كتفاليدي الا فاليدي environ كدوز ديك الساعات العام. دونك هنا يعني النجاح تيمشي باغ بحال نقولوا موديول بموديول عام سمستر بسمستر يعني كاين موديول افيك لي ماتير كيدوزو كيتفاليدا موديول ماتير مي كيدوزو زعما باغ سيمستر سي موديول باغ سيمستر. واخر عام تيكون فيه شي بروجي فوالا اسمح لي واخر عام اش يكون فيه شي بروجي ولا تيكون فيه ستاج كيفاش تيدوز العام؟ في الاس دي سي لو ستاج سي ستاج دو فان دو فورماسيون بي اف او يعني تدوزو في لونتربريز ولا كيكون في لونتربريز 100% ديك الساعه دونك هما اللي تيعطوك ستاج لونتربريز فوالا دونك يعني كتدوز على حساب فيليير ديالك واللي خاصك انت تلقى واحد لا تيماتيك اللي هي في شكل حيت خاصك تخدم على ديك لا التيماتيك وبروبليماتيك اللي باغي تخدم عليها يعني ماشي غير عنوان عادي وصافي مي خاصك تخدم على بروبليماتيك وتيماتيك اللي هي جديده ديفلوبيها. ديك الساعات كتجي كدوز في النص ديالك ديبوز طون رابور ولا نجحتي فيه كتاخذ لا نوت ديالك. واو الوغ بالنسبه ليا دونك هادو كيلكو كيسيون اللي كانوا صراحه تبارك الله عليك الاخت زهره كما عرفناك من الاول دونك دائما يعني ديما عندك داك المتعه ديال البارطاج يعني ماشي جوست البارطاج يعني كاين انسان اللي تيستمتع منين تيعطي لو بارطاج ديال لانفورماسيون وفريمون نتمنى لك التوفيق في كاع يعني كاع لي باركور اللي راك فيهم وان شاء الله يسر الله الدكتوراه تكون ان شاء الله كما قلتي. دونك في نفس الوقت البروفيل دابا ككيسيون صغيره الوليد اللي غيمشي لليو ان سي جي كونساي يعني اشنو هما المؤهلات وفي نفس الوقت الوليد اللي تيدوز دابا الباك يعني سواء كان داير ايكونومي او حتى كان داير علوم ولكن لقى راسو واحد شويه تيهتم اكثر بهذا المجال ديال الاقتصاد. الوغ شنو هما لي كونساي كيفاش يدوز الباك شنو هما الحوايج اللي يخليوه يدوز الباك احسن الظروف وشنو هو البروفيل اللي مطلوب يعني كيفاش تكون الشخصيه ديالو منين يدخل لليو ان سي جي؟ الكونساي اللي كيف قلت في الاول سي ما تفكرش دابا زعما في لي زيكول اللي غادي دير تقيد في جميع لي زيكول في لي فاكولتي في لي انستيتوت حيت كلشي زوين كلشي عنده قيمته كلشي عنده بلاصتو في المارشي حيت بقات في البروفيل. يعني دابا ركزوا غير على الامتحانات ديالكم ديروا اللي عليكم قراو اجتهدوا صبروا جو سي كو سي ان بيريود هي ديفيسيل مي غير صبروا كدوزوها ان شاء الله. شدوا الباك ديالكم ديك الساعات شوفوا شنو هما لي زيكول تقبلتوا فيهم لي فاكولتي لي انستيتوت تقبلتوا فيهم دخلوا ليهم. فاش تدخلوا ما تحاولوش ان ما تفكروش بانني خاصني نكون شي حاجه في شكل واعر وكلشي لا خاصني نخدم انني نديفلوبي لي كومبيتونس ديالي يعني خاصني نديفلوبي الكفاءات ديالي اللي كتناسب مع المدرسه اللي كنقرا فيها ولا الفاكولتي اللي كنقرا فيها. الكفاءات ولي كومبيتونس ما كتجيش بالشخصيه فقط يعني ماشي خاصني نكون لا خاص غير انا من الاول ولا من بعد صراحه من بعد 3 اني ديالكم في الان سي جي كيبان لك اكزاكتومون نتايا شنو البروفيل وفي لا 3 اني ديالك تيولي خاصك تعرف شنو هما الحوايج اللي ناقصين فيا خاصني نتعلمهم وانت كتقرا حيت انت كتدخل داك المارشي ولا بلوتو كتدخل هذاك الكونتكست ديال ليكونومي ولا اي ايكول كتولي كتفهم اكزاكتومون شنو هما الحوايج اللي خاصني نكون كنميتريزيهم اي دونك خاصني نديفلوبيهم نكبرهم نعرف لهم. باغ اكزومبل انا باغي ندير commerce ou la marketing, parmi les trucs les de la personne, c'est la communication. Je suis une personne un peu timide, donc je dois travailler à le côté هذا. كنفكر كيفاش نخدم على هذا الكوتي واش خصني ندخل دي كلوب كيفون هادشي هذا ديال البيتش ديال البريزونطاسيون ولا خاصني نبقى نولي نشارك بزاف في توسكي بروجي دو بريزونطاسيون. يعني شي حاجه كتقريها براسك وانت هي في ليكول ديالك ماشي كنمشي لبعيد. انا مثلا اون بيرسون اللي باغي ندير كونطابيليتي وعز عليا تو سكي جيستيون وانني نجاري اون ايكيب مي انا واحد لا بيرسون اللي هي عصبيه ولكن داكشي راه باغي نديرو انايا. كتولي كتعلم كيفاش انك تشد العصب ديالك كيفاش تكون اون بيرسون بلو ديبلومات كيفاش انك تكون اون بيرسون اللي كتسمع اكثر ما كتدوي
كيفاش انك تجري واحد ليكيب اللي هي كبيره واللي كل واحد بروفيل ديالها في شكل. وهادشي كامل كنتعلموه حنا في ديك ليكول، وحنا كنتعرفوا على صحابنا خدامين معاهم في مشاريع ديال لي بروجي ديال ليكول، مي اوسي افيك الباراسكولير لي كلوب اللي كندخلوا ليهم وكيخليونا اننا نتعرفوا على راسنا اكثر. شكرا بزاف زهراء على المعلومات اللي هي فريمون ان كونساي، سو سون دي كونساي دور كومون بو دير. دونك شكرا بزاف. الوغ هادو كانوا كاع لي كيسيون اللي يمكن نقولوا وجاوبتينا عليهم بكلام كومون بو دير. الوغ نشكرك بزاف. دونك ايمان، شوف s'il y a d'autres questions ولا s'il y a d'autres remarques. لا الحقيقة جاوبنا على جميع الأسئلة اللي كيطرحوهم التلاميذ علينا واللي كيصيفطوهم لنا في دي ميساج. دونك ميرسي زهرة بوغ هاد لو بارطاج زوين. زعما شكرا بزاف، وكنتمنى زعما التلاميذ يستافدوا من هذا اللقاء. وان شاء الله كل شيء يجيب زعما نقاط متميزه ويقدروا يدخلوا المعاهد ولي زيكول ان شاء الله اللي بغاو. حاجه واحده اخرى اللي بغيت نقول، راه الاستاذ غادي يحط لو لين ديال لاباج ستودنت غاد اللي تقدروا تصيفطوا لنا اي دي كيسيون على سوا لو ان سي جي سوا لي زوتر زيكول، وغادي نقدروا زعما لو ريسبونسابل دو كومونيكاسيون غادي يجاوبك عليهم. دونك ميرسي بوكو زهره بور هذا البارطاج، و سيت ان غران بليزير باش تكوني معنا اليوم. شكرا استاذ زكريا، وان شاء الله نتلاقاو في اللقاء المقبل الاسبوع المقبل مع مدرسه جديده وضيف جديد. شكرا بزاف، السلام عليكم. السلام عليكم. بزاف شكرا.